السلام عليكم. صالحة راح توجور معكم. جي ديسيدي باش ندير هاد لا فيديو باش نشكر الناس اللي راهي تشجع فيا واللي راهي يدير لي جام ودير لي ابوني. اي اونتر طون باش نونسي ابل لي جون اللي راهم انتريسي يتعلموا الفتله. سي توجور انا جانسيست، انا واش راني مبازيه سي بوكو بلوس على الخدمه تاع على بلوتو على لا برودري تراديسيونيل تاعنا. سي بيان الطرز التقليدي تاعنا، يعني كما يقولوا لو فري تراديسيونيل تاعنا سي الفتله بالقرقاف، نتعلموها في القرقاف والمجبود والشعره على مان والبيرلاج. فوالا درت هاد لا فيديو باش لونسي ابل للناس اللي راهي انتريسي حابه تتعلم، سواء حابه تتعلم ولا تخدم. ما عنديش بزاف سيت باش نوجد شويه لي موديل تاع كراكوات. وجدت واحد تاع شعره تاع اليد، واحد تاع الفتله، وتاع شعره تاع الماشينه، وكاين كراكو واحد تاع المجبود راهم للبيع، وكاين واحد اخرين تاني ان شاء الله راهم يتوجدوا. كاين تاني كاين زوج تاع شعره تاع الماشينه، واحد في البوردو وواحد في النوار. في النوار واجد والاخر ما قعدلوش كالكو فينيسيون ان شاء الله يكون واجد. وكاين كالكو موديل تاني مازال ما وجدوش تاع شعره تاع الماشينه. مي انا جو لونس ابل يعني للناس، يعني انا جو تيان غراف لا توني تراديسيونيل تاعنا اللي قلت لكم سي فتله مجبود وشعره على مان والبيرلاج. وان شاء الله اللي حابه تتعلم يا با دو بروبليم، سي توجور لو نيميرو تاعي اللي افيشي سي 0557 0557 91 52 07. فوالا ما رانيش بعيده، راني سي جوست الجي سونتر. وفوالا عندي لا برودري بلوتو الطرز التقليدي نديرو ب 300 ألف للشهر، اون فوا باغ سيمين 3 سوايع. مي حاجه اللي نغارونتيها يعني ان شاء الله، يعني الانسان اللي يدخل عندي ماشي يزوق ولا يرفد فريمون الصنعه بمعنى الكلمه. وانا كيما يقولوا وان شاء الله ولا كتب ربي بوركوا با ماذا بيا لي جون اللي يتعلموا عندي ماذا بيا يتسمى يرفدوا لا مان تاعي، ولا كتب ربي ماذا بيا اللي حبت ساعدها الحال حابه تقعد معايا تخدم يا با دو بروبليم، واللي حابه تخدم ساسوا كارك ساسوا كارك ساسوا واسمه فرقاني ولا بدرون ولا بون. وتاني باش نقول تاني نعلم تاني من الصاله، واللي راهي انتريسي حابه تخدم يا با دو بروبليم مرحبا بها توما. فوالا سي با رونديفو. انا وتانيت جو لونس تاني درت هاد لا فيديو سي تانيت على جال باش نهضر على لا توني تراديسيونيل تاعنا. انا نشوف ناس سي با كو ما تعجبنيش ولا ما نحبهاش، انا دوكاني نخدم شعره تاع الماشينه سي بارابور لا دوموند تاع الناس. مي لا بلوبار دو طون كي يجيني كليونت سي توجور يعني كيما نقولوا نعطيها مون افي باش دير كاريكو تاع لا توني تراديسيونيل تاعنا. انا جو تيان توجور ماذا بيا الناس تولي التقاليد تاعها، باسكو لا توني تراديسيونيل تاعنا كيما يقولوا الكراكو تاعنا يعني تاع الفتله ولا تاع المجبود ولا جامي يموت وحاجه تقليديه باش يقولوا تقعد افي وصافي همه صافي كلاس صافي. ودوكا سي بلو ميم المجبود حنا بارابور المجبود تاع زمان سي دوكا واحد لي ديسان نقول لكم حاجه يعني والله العلي العظيم غير ما تامنوش عقلكم. سي دوكا كاين في الارابيسك في الفلورال ميم لي ديسان حاجه اخرى، ميم لا ميثود اللي كنا نخدموا بها سي حاجه اخرى.
سي واش حبيت نقول شغل انا ماذا بيا يعني سي مالورو سي كو شغل انا نميلو الغاشيه ويميل بزاف يعني كيفاش نقولوا سي سورتو لي جينيراسيون راهم يطلعوا هنا وهنا شغل يتبان لهم شغل الشعره تاع الماشينه هي هي لا برودري تاعنا تراديسيونال سي فو لا برودري تراديسيونال لا برودري هذيك افريكان على ليبوك كنا نخدمو بها لي دغا. انا بيرسونيلمون كنت نخدم لي دغا تاع لا ماشين هذوك تاع باسيبلا ولا الروشوليو ولا مي باغ كونطخ لا فري تونو انا شغل جو لونس ابل كاع لي في تاعنا وماذا بيا لي مامون اللي يعرفوا لا تونو تمالي على بالهم بلا تونو لا فري تونو تراديسيونيل تاعنا شغل سي بيان المجبود الفتله والشعره على مان bon البيرلاج تاني c'est pas question تاع à la mode c'est pas ça c'est par rapport le choix اللي كاين تاع العقاش يعني الانسان يخدم به حاجات يخدم به دي موديل يعني عجب مي يعني ماذا بيا ان شاء الله يعني ان شاء الله لي في تاعنا ان شاء الله يولوا يشوفوا كما يقولوا لا تونو تراديسيونيل تاعنا لا فري تونو تراديسيونيل تاعنا والله سي ان بليزير ميم صح على بالي سي انا جو تروف يعني الشعره تاع الماشينه ابارابور نورمالمون لا تونو تراديسيونيل تاعنا سي هي الصح لا تونو تراديسيونيل تاعنا ما تموتش ا جامي مي ان شاء الله جاسبر لا تونو تراديسيونيل تاعنا تولي بقوه باسكو سي بلو لا تونو تاع زمان دوك ميم اللي حبت دير ان كوب لا كوب دير لا كوب تاع لا فيست تاعها ولا القندوره ولا ديرها مودرن سا نومبيش با بيان سور ما نقدروش نديرو حنا فريمون ا لونسيان ا بارابور لا جينيراسيون ايطلا سي تو افي نورمال مي انا شغل ماذا بيا ان شاء الله ولا كتب المولا ماذا بيا الناس تولي لا تونو تراديسيونيل تاعنا وان شاء الله جو سوي لا وان شاء الله اي واحد حب يتعلم ولا حب يخدم ندير له حاجه بالطبع حاجه اللي كما يقولوا نحمر له وجهه واللي كي يلبسها تاع كما يقولوا 20 سنه ابري تقعد دائما مودرن وكلاس وان شاء الله نقول لكم مرحبا بكم اللي حابه تتعلم مرحبا بها واللي حابه تخدم مرحبا بها واي كونساي واي حاجه حبيتوها مني يا با دو بروبليم هكذا نقول لكم ملاقات الخير وان شاء الله باذن الله ان شاء الله في القريب العاجل ان شاء الله نزيد ندير لكم دوطخ فيديو تاع شعره تاع المجبود ان بو دو تو و عن قريب ان شاء الله ونقول لكم ان شاء الله نقعدوا دائما نحافظوا على التقاليد تاعنا باسكو سي كيفاش يقولوا سي هذاك هو الكنز تاعنا تاع بلادنا هذه هي نقول لكم ملاقات الخير وتصبحوا بخير بون باسكو راني نفيلمي في الليل نقول لكم تصبحوا بخير وملاقات الخير ان شاء الله سلام